Bonjour les élèves, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, on va comme la correction de la production écrite qui est le conflit entre les frères et les sœurs. Donc, غنخلي لكم le sujet في البداية ديال la vidéo. غتوقفوا الفيديو غتخدموه عاد شوفوا la correction درت عطيتكم نموذج من اقتراحي وكل واحد يدير البرودكسيون ديالو ويقارنها مع البرودكسيون اللي صايبتها. Alors, donc اول حاجه باش كندير واحد برودكسيون اكريت خاصني نعرف لو سوجي الموضوع علاش كدوي. دونك لو سوجي اللي عطيتكم سي هو ديال لو كونفلي انتر سور اي فرير. دونك اول حاجه كنديروا واحد لانترودكسيون يعني واحد المقدمه اللي كتكون يعني فيها 3 لين، المهم ما تكونش ثاني طويله، يعني تكون يعني يكون العرض هو ضروري يكون العرض طوال من لانترودكسيون. وثاني حاجه خاصنا ضروري نخليو لا لينيا، يعني نخليو هنايا دو لين، وهاد لي لين اللي خليت مثلا هنا خليت جوج حتى هنايا غادي نخلي دو لين، وحتى في لانترو كونكلوزيون. داكور سي بيان. دونك بالنسبه للانترودكسيون عاودت الصياغه ديال السوجي اللي عطاوني، عاودتها ودرتها بطريقتي الخاصه. Beaucoup de personnes disent qu'il y a des conflits et des problèmes entre les frères ou les sœurs dans toutes les familles. Que peut-on dire à ce propos? C'est bien. يعني قلت بزاف ديال الناس الاشخاص كيقولوا باللي كاينين نزاعات ومشاكل بين الاخوه في جميع الاسر. بالنسبه لا فوس كيسيون قلت لهم que peut-on dire à ce propos، يعني شنو ممكن نقولوا على هذا الشيء. الوغ هذا هو ديفلوبمون. باش بديت ديفلوبمون بديتها بواحد التقديم على لا فراترنيتي، لان لا فراترنيتي هو الموضوع اللي كندويو عليه اللي هو الاخوه. سي بيان. لا فراترنيتي est un lien affectif et moral qui unit une fratrie. يعني قلت لهم ان الاخوه هي واحد الرابط عاطفي ومعنوي اللي كيجمع بين واحد الاخوه. سي بيان. دون سيت اوبتيك يعني في هذا السياق نقدر نبدا كذلك بدون سو كادر، يعني نفس المعنى، كل واحد يدير على حسب الفوكابولير ديالو. دون سيت اوبتيك de temps en temps il arrive des disputes et des conflits entre les frères pour plusieurs raisons. يعني في هذا السياق هذا من وقت الى اخر كيوقع واحد النزاع ولا شي مخاصبه entre les frères لعده اسباب. سي بيان. دونك بالنسبه هادو اللي درتهم بالكحل هادو دي ليان لوجيك اللي ضروري نستعملوهم. ودا انتما في ليكزامان ديروها بلون مغاير باش كيجي الورقه منظمه. الوغ تو دابور يعني غنعطي لارغيومون الاول اون بليس غادي ندير نقطه وغادي نبدا غنحطو واحد لو ليان لوجيك عاد نعطي لارغيومون الثاني وبحال هكا نبقى غادي. Tout d'abord, la jalousie est un motif qui peut entraîner des disputes entre les fratries et surtout dans le cas où les parents expriment leur préférence pour l'autre et négligent les autres. يعني قلت لهم بلي الغيره هو واحد السبب اللي يقدر يدير واحد الخصام entre les fratries. C'est quoi les fratries? C'est-à-dire زعما les frères et les sœurs، يعني الإخوة. Et surtout dans le cas où surtout أكثر في الحالة où les parents يعني الأبوين expriment leur préférence pour l'autre et négligent les autres. وأكثر في الحالة يعني الآباء يعبروا على أنهم كيفضلوا واحد من الإخوة وكيهملوا الآخرين، وهذا ستان غازو اللي ممكن يكون سبب انه غادي يوقع خصام بين لي فراتري. سي بيان. دونك درت بوين، يعني هذه هي الطريقه، كنديروا بوين كنديروا ماجيسكول اللي كنحطوا فيه وكنحطوا لو لين لوجيك. انا هنا حطيت اون بلس. Alors, en plus, la divergence d'âge et des idées intensifie le conflit. يعني الخلاف في العمر، يعني الاختلاف في العمر وفي الافكار يقدر يقوي النزاع، يعني يكثر من النزاع. فهمتوا؟ يعني الاختلاف ديال لاج ولي زيدي حتى هو السبب. كندير بوين كنعطي لو لين لوجيك الاخر، قلت لهم اون نوتر
تقدروا نتوما ديروا يعني اي لين اللي يكون مناسب. فيرغول ضروري من بعد لو lien كنديروا virgule. Les parents sont les responsables pour favoriser les liens entre leurs enfants et diffuser l'amour et l'affection entre eux. يعني أن الأبوين هما المسؤولين باش يعزوا العلاقات بين الأطفال ديالهم وينشروا المحبة والمودة بينهم. هذا l'argument الثاني. Point. Ensuite, il y a des frères trouvent leur plaisir à imposer l'autorité à l'autre. يعني كاينين بعض الإخوة اللي كيلقاو راحتهم أنهم كيفرضوا السلطة على يعني الأخ ديالهم الآخر. مي سو ديرني ولكن هذا الأخ الآخر يعني هذا الأخير n'accepte pas de se faire guider par son frère. ما كيرفض أنه يتحكم فيه الأخ ديالو. Et c'est pour conserver sa dignité et sa personnalité. وكيرفض حتى كيبغي يحافظ على الكرامه ديالو الى الشخصيه ديالو. الوغ باش نقوي لو ديفلوبمون ديالي ونعطيه اكثر يعني المصحح انه يزيد يحط لي النقطه اكثر، كنستعمل ضروري لي زيكزامبل، ضروري تستعملوهم. هنا عطيت واحد ليكزامبل اللي ماخوذ من أنتيغون. L'exemple le plus significatif nous est fourni par Antigone, qui a refusé les arguments avancés par sa sœur Ismène sur le projet d'enterrement de Polynice. Et elle a fait ce qu'elle veut. يعني Antigone رفضت هذوك لي زارغومون اللي عطاتهم ليها الاخت ديالها إسمène حول الموضوع ديال لونتيرمون، ودارت داكشي اللي بغات. يعني هذا دليل ان انها رفضات ان إزمان تبقى تعطيها وتدير تنفذ عليها السلطه ديالها وتقول لها وتقنعها. يعني هي دارت داكشي اللي بغات حفاظا على الكرامه ديالها وعلى الشخصيه ديالها. صايي دونك هذا هو لو ديفلوبمون. دابا غتبقى لنا فقط كونكلوزيون. دونك بالنسبه لا كونكلوزيون بديتها بواحد لو لين اون غويز دو كونكلوزيون. تقدروا نتوما تكتبوا مثلا بور كونكلور، يعني تقدروا تبداو بور كونكلور، تقدروا تبداو فينالمون، يعني كاينين بزاف اللي تقدروا تبداو بهم باش كتبين المصحح انك راه بديتي في الخاتمه. وضروري تخليو لا لينيا ديما نركز عليها. Alors, en guise de conclusion, la relation entre frères et sœurs doit être basée sur l'amour, le respect, la confiance et l'entente. يعني قلت لهم باللي العلاقة بين الإخوة خاصها تكون مبنية على حب واحترام وثقة ومودة ورحمة. صافي، يعني هذا خلاصة داكشي اللي شفناه في العرض. وهكا وصلنا لنهاية الفيديو. إلا استفدتم من هذا الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على لايك وتبارطاجوا هذا الفيديو مع أصدقائكم باش تعم الفائدة.